الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن عليا ولي الله عليه الصلاة والسلام أشهد